السلام عليكم ورحمة الله. كنتمنى تكونوا بتمام الصحة والعافية. مرحبا بكم معايا في فيديو جديدة. اليوم جيتكم بواحد الوصفة اللي كنحتاجوها في هذا البرد. كنشكر كل واحد انضم ليا للقناة، وكنتمنى اللي شاف القناة ديالي اول مرة يشترك معايا وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، وما تنساونيش بلي لايك ديالكم. وشكرا لكم. المهم نبداو الوصفه. فيها كاس ديال الزيت، زيت الزيتون، كنحتاجو الفازلين، فيها الكمون، الملح، القرنفل، وفيس فابوغاب. غادي نجيب واحد الكاسرون، غادي نكبو فيه هاد الكاس ديال الزيت زيت الزيتون، غادي ندفيه واحد شويه ونرجع لكم. زيت الزيتون غير غندفيه غير واحد شويه، انا شعلت عليه النار باش يدفى، وديك الساعه غادي نكملوا الوصفه ديالنا. هاد الوصفه راه كنحتاجوها بزاف للسعال اللي كيفاش كنمرضوا بالسعله او الكحه كما كنقولوا بالدارجه المغربيه. هي مفيده بزاف. انا غنشوف الزيت ونرجع. هي الزيت من بعد ما دفات غير كندفيوها، ماشي كتسخون بزاف، غير كتكون دافيه. غادي نحتاجو معلقه ديال الكمون، معلقه صغيره، معلقه ديال الملح، معلقه ديال القرنفل اللي كنطحنوه على يدنا، غنحتاجو معلقه ديال الفازلين، وغنحتاجو معلقه ديال فيس فابوغاب، معلقه صغيره. كنخلطوا هاد المكونات مع بعضهم. الوصفه ساهله، هاد الوصفه هادي كتستعملها لاختي لوليداتها وجابت نتيجه صراحه. ولدها كيمرض لها بالكحه بزاف، ومني بدات كدير له هاد الوصفه هادي صراحه الحمد لله. وحتى حنا كنديروها، يعني هي حتى الكبار والصغار ملي قالتها لنا كنديروها حتى حنايا كنستعملوها، والحمد لله. يعني الشفاء بيد الله، ولكن هذا سبب. ديك الساعه انا نقول لكم الطريقه اللي باش كنستعملوها. ندوب غير الفازلين، كنجيبو قرعه زجاجيه وكنكبو فيها هذا الخليط.
بسم الله. راه كتجلس واحد، كنخليوها واحد المده كتجمد، يعني كترجع كريمه. دابا هي سائله، يتبقى الزيت سخونه كنسدو عليها، يعني كنخليوها حتى كتبرد، عاد كنستعملوها كترجع على شكل كريمه، بحال كترجع بحال فازلين. الطريقه ديال الاستعمال منين كتبرد لينا وكترجع كريمه، كنشدوها كندهنوها في الليل تحت القدم، يعني كندهنوها على هذا الشكل تحت القدم في الرجيلات ديال الاطفال، ولا كما قلت لكم كبير او صغير، يعني كبارين وصغارين كتنفع معانا. كدهنوها من هنايا تحت القدم، وكنلبسوا الجوارب، كنلبسوا التقاشر وكنعسوا. يعني الصباح ان شاء الله يعني عادي ممكن تجيب نتيجه داك النهار، ممكن تجيب نتيجه على حسب يومين او 3 ايام على حسب، ولكن الحمد لله راه كتجيب نتيجه. غير حاولوا تجربوها. كما قلت لكم الاخت ديالي ولدها يعني كان كيعاني من السعال بزاف، والحمد لله مني جربت هاد الوصفه هذه الحمد لله لقات عليها. وغير خدوها مني، غير خدوها مني نصيحه، ما غاديش تعاودوا يعني السعال كياخد منا وقت، ماشي بحال الزكام يعني كيدوز ديك اسبوع 3 ايام 4 ايام، ماشي بحال السعال كياخد وقت عاد كيبرالنا. ان شاء الله مني غادي ما غاديش تحتاجوا شي دواء اخر من غير هاد الوصفه هذه عن تجربه. حنا كنديروها في الدار كاملين، اللي مرض بالسعال كندهنوا الرجيلات من التحت، كنلبسوا التقاشر في الليل. هاد الوصفه كتستعمل في الليل، يعني الواحد باش كيستافد منها. كنتمنى الوصفه ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها ان شاء الله، وردوا عليا الخبر، راها مفيده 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 جدا. الفيديو ديالي لهنا تسالى، ونتلاقاو في فيديو جديده ان شاء الله. مع السلامه، وما تنساونيش بلي لايك ديالكم، وبارطاجيو الفيديو قبل ما قطعت عفوا. بارطاجيو الفيديو مع الناس اللي كتعرفوا، راها الوصفه مفيده صراحه، كتجيب نتيجه، والشفاء باذن الله من عند الله.